واحد قال لزوجته شلون ثقتك فيني؟ قالت له مثل حكاية لما أكون عم أغلي حليب، تم واقفة جنب الطنجرة عم أنطرها ساعة، بس اغفل عنها دقيقة بتفور، وانت طالما عم راقبك عم ماشي حالك. طيب وين الشرع؟ وين الدين؟ الشريعة اللي الله سبحانه وتعالى أنزلها علينا وين تطبيقها؟ انت مفكر حالك مطول بالدنيا؟ ما ماشيين يا جماعة، ماشيين، ما أنا مطولين. غمض فتح صرنا هنيك. والموت ما بيعرف سن ولا بيعرف مرض محدد. على غفلة ما ملاقي إلا إجا ملك الموت، تفضل معي. إيه؟ والبيت اللي أخذه وين بدي يروح فيه هذا؟ إيه نعم، من أخذ شبرا من أرض بغير حقه طوق به من 7 أراضين يوم القيامة بطوب جهنم. أجرك بده بيته بطلع. شو؟ مو أنا الوحيد اللي طلعت، سمعت قصص كثيرة عن ناس طلعت. إيه نعم، هون في السوق في ناس إيه نعم كان مسؤول كبير مستأجر بيتهم إيه نعم كان قريب بالميسات، طابق بناية بالميسات. يوم خلص العقد تبعه مع الدولة، أنهى عقده وأنهى شغله، بعد خبر وراهم تعالوا خذوا بيتكم. ما كانوا مو مسترجين يقولوا له بدنا البيت، رجعوا على بيتهم. لما كنت سبحان الله مستأجر بيت هون بالصالحية، قعدت فيه 4 سنوات، هي قبل الالتزام الشرعي. فصاحب البيت قالوا له الناس هدول اللي انا عم بقى بيشتغلوا ببعضهم وبيطقوا براغي لبعضهم، قالوا له البيت تبعك ما عاد تشوفه بحياتك. والله اجى قال لي بدي البيت. قلنا له على عيني، بس في بيني وبينك اشهر، ما هيك؟ قال مزبوط. قلنا له نكمل الاشهر نطلع. لما لقوني الناس انه بدي اطلع من البيت، ايه لقيت بيت بس ناقصني مصاري، كل العالم دينوني. بقول لحالي شو هالدلال هذا؟ والله ما بعرف حالي مدلل على الناس. كل واحد يقول لي هدول انا بتعطيني اخر شيء. شو السبب؟ ترى لاني طلعت بلا فروغ، وشطفنا البيت انا وعيالي وزبطناه وقلنا له هي البيت تعال استلمه. يوم استلم البيت اي نعم بعث لي خبر قال لي ارجع. شو ايش ارجع؟ بعد ما اشتريت بيت ارجع؟ قال لي راجع. بشوف الناس انت اصحك تطلع، شو مجنون انت؟ البيت صار إلك. لك امتى صار إلي؟ لا ابي ورتني اياه ولا انا اشتريته، امتى كان البيت إلي؟ بعدين الزلمه رح ابوس ايده لحتى اجرني، لانه كان المستاجر باثناء مالك، ما كان في هذا العقد اللي هلا عم نساويه. مستاجر مالك، فشيلوا لي العالم، إيه صار البيت إلك اصحى تطلع. نعم على الحالة. مريت على رجل بدمر عنده 4 5 بيوت مأجرهم 500 ليرة و600 ليرة، والناس المستأجرين اشتروا بيوت وتبحبحوا بالبيوت وما أحلاهم، وما بيرجعوا له بيته للرجل، وده يزوج أولاده ما في معه مجال يزوج أولاده. لما سيدنا إبراهيم قال له لابنه، قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى؟ قال يا أبت افعل ما تؤمر. الله سبحانه وتعالى قال لك؟ قال نعم. قال افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فأشوف البر ما أحلاه. والزوجة أيضا لما أجى إبليس لعندها وقال لها إنه بتعرفي وين إبراهيم أخذ ابنك إسماعيل؟ قالت لا. قال لها إبليس أخذه ليذبحه. قالت ما كان ليفعل. مو معقولة بيحبه كله ما عنده غيره ويذبحه، مو معقول. قال يزعم أن الله أمره بذلك. قالت لا، أن يكن قد أمره الله فلينفذ أمر الله. يعني العيلة اللي لك ما عنا ذبح نحن. هلا الله سبحانه وتعالى ما أمرنا نذبح أولادنا، أمرنا بالصلاة ما منصلي. لك ما فيك تصلي. أمرنا بالزكاة ما منزكي. أمرنا بالصيام ما منصوم. شو صيامنا؟ صيامنا فشكلي. صيامنا بتلاقي طلاق وشجار وكفر ومسبات الديان والناس تهجم على بعضها
وعلى قول الصايم أنا صايم، بتلاقي الزلمة حمل طنجرة الأكل من على الغاز وشلفها على الشارع، اي نعم، وطلق زوجته، وهذا صيامنا. وحجنا عينك ما تشوف إلا النور. أنا ما عاد أخذ أفواج حج لو كان شو ما كان، باخذ الزلمة معي من هون أبو حنيفة، مدري شو بيصير له هنيك. بتلاقي اي نعم سبحان الله بعضهم بيسرقوا الاكل لبعضه، وبعضه تلاقي بيسرقوا الهدايا لبعضهم، وبعضهم بتلاقي يمين كذب، وبعضهم معي حجي مرة اقسم بلي رجموه. لساتنا بمكة خلصنا حجنا نروح على جدة مشان نرجع بالطيارة، فمدري شو ايش شاكلوه بشغل الحجاج، فاقسم بلي رجم، اقسم بابليس يعني لسانا في مكة. لا اي نعم، اذا بدنا نروح بنروح مع اهل الله. مرة كان الشيخ محمد سعيد البرهاني رحمه الله تعالى رايح على الحج وتلميذه، فقال له للتلميذ، قال له يا ولدي هلا بالطيارة بنصلي ركعتين الإحرام. قال له سيدي والله دقت إيدي بإيد المضيفة. قال له قلد الإمام الشافعي يا ولدي، لأنه لمس النساء، لا قال له قلد الإمام أبو حنيفة، لمس النساء عند أبي حنيفة لا ينقض الوضوء. قال له والله يا سيدي حطيت ايدي على الدرج في بسمار طالع، انجرحت نزل لي دم، يعني راح وضوئي عند الشافعي وعند ابي حنيفه. قال له قلد الامام مالك يا ولدي، الامام مالك لمس النساء لا ينقض الوضوء الا اذا كان ايش بقى بشهوه، مثل قبل زوجته عند الامام مالك راح ايش وضوءه. قال له قلد الامام مالك يا ولدي. فالإنسان لما بيضيق فيه الأمر بيقلد، ما في مشكلة، ليش ما يقلد؟ اي نعم. مرة اي نعم عم أخطب الجمعة فأخذني الحال، اي نعم، خلي الشباب اللي قايمين على المسجد يمسحوا الدرج، جاي درابزين، اي نعم، وأنا طالع كنت لحلهم تعالوا امسحوا لنا الدرابزين. عم أخطب على درابزين ألامينو طالع منه برغي، وأخذني الحال بالخطبة، اي نعم، ضربت المنبر بايدي ضرب، انفات البرغي بايدي، سكتت. الناس صار يطلعوا شبه الشيخ، هلا كان متحمس وعم ينادي اي نعم على الجهاد وعلى اليهود وعلى اي نعم ويا خيل الله اركبي، خبطت خبطه على المنبر سكتت، تعريفات البرغي بايدي. الدنيا اي نعم عمل ولا حساب، والآخرة حساب ولا عمل. هون ظبط حالك، هون ظبط أمورك، هون وفي دينك، هون ادفع اللي عليك. بالآخرة لا في صلاة، لا في صيام، لا في مصاري ادفع حقوق الناس، ما في غير حسنات وسيئات. ايه، ويجوا الناس ياخذوا حسناتي يا لطيف. الإمام الحسن البصري قالوا له فلان شتمك، فعباله صحن تمر وبعت له اياه. قال له ليش يا امام؟ قال له هديتني حسناتك، محتار شو بدي اهديك، فهي صحن تمر، قول التمرات وادعي لي. اي نعم. فمن هالباب هذا منه الانسان اي نعم لا يضيع اعماله. اللهم انا نعوذ بك من ذنوب الخلوات التي تخفى على خلقك ولا تخفى عليك. احيانا الواحد بيكون مثلا بمحله او ببيته ومرأت امرأة بالشارع وما حدا شايفه وراح يبصبص عليها، فت على محل رجل ببيع كنادر بمحله، للصدفة قعدت جنبه لقيته مواجه منه حاطط تحت اي نعم مراية مشان يتفرج على اجرين النسوان يلي بتفوت مشان تقيس الكنادر عنده، وعامل حاله قدام الناس وقدامنا بأنه من أهل الله. اي نعم، وقال الله وقال رسول الله وما أحلاه. هي ذنوب خلوات تخفى علينا لكن ما بتخفى على الله سبحانه وتعالى. قلت له شو هاد؟ قال لي ببوس ايدك. ببوس ايدك. قال لي لا تجيب سيرتها. طيب شيلها، شيلها، لا تبوس ايدي، شيلها بس، لأنه عم يفوتوا أهالينا لعندك، عم يفوتوا بنات حارتنا لعندك، عم يفوتوا نسائنا لعندك، خرب بيتك بعيد، شيلها.
فالذنوب الخلوات بيقول لك الله سبحانه وتعالى عبدي جعلتني أهون الناظرين إليك، لك استحيت من العباد ما استحيت مني، خفت من الناس ما خفت مني. فلذلك نعم إياك يخاطبك رب العالمين هالخطاب لأنه إذا خاطبنا فيه مشكلة. الإمام الحسن البصري رحمه الله تعالى قال أخشى أنني في يوم من الأيام قال لي رب العالمين سبحانه وتعالى لن أغفر لك بعدها أبدا يا حسن. بركي ارتكبنا شيء ذنب وقال لي أو قال لك رب العالمين سبحانه وتعالى لن أغفر لك بعدها أبدا يا فتحي. وين الأعمال اللي اشتغلنا فيها؟ كلها راحت، كلها ضاعت. بإيش ضاعت؟ بالجرأة على الله سبحانه وتعالى. نسأله جل جلاله أن ينبهنا عن نومة الغافلين، وأن يحشرنا تحت لواء سيد المرسلين لا مغيرين ولا مبدلين، والحمد لله رب العالمين.